أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة سيدنا ومولانا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.